السلام عليكم. اولا الوضعيات، سالفة انه انا افكر كيف اسوي وضعية معينة في بالي ثم اتخيلها فتكون wow والقى لها مراجع، لكن ما حاولت اسويها ومهما حاولت تبقى سيئة، وحتى لو طلعت مضبوطة فابقى احس اكو شيء خطأ وانه هي غير صحيحة، فمرات استسلم وابكي وحيدة في هذه الحياة. لا شاقة، مهما كان الامر صعب لازم ارجع احاول. ثانيا المراجع، تخيل تريد تسوي وضعية في بالك، والمعروف انه دائما لازم تاخذ مراجع لكل حركة تسويها بال animation، او يعني الحركات بشكل عام. فالمشكلة هي اكثر اوقاتي انا اصلا افشل في انه القى مراجع اللي انا اصلا اريدها، فهي مشكلة مو انه اصلا ما اعرف اسوي الوضعية اللي في ال reference، بل اصلا وينه؟ ثالثا مشاكل البرنامج، انا اشتغل على Blender وهذا كافي للشرح. رابعا الكهرباء، طبعا هذا من احد اسوأ الاشياء اللي اواجهها، كهرباء. ودائما وابدا انا سعيد لوجود هذه المشاكل يا نصاب، لانه كان المشي سهل مثل ما نسوي الذكاء الاصطناعي، لكن كل شيء بدون قيمة وممل وزباله. هذا هو مقطع، لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة وذكر الله تعالى والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في امان الله.